المنعزل واللي مع نفسه والإنسان الوحيد، أحسن من اللي حوله العالم ولا شي له وجود. في وقت فيه اللي تشوفه مبتسم ما هو سعيد، والانطوائي داخله ضجه يراودها تعود. كم شخص حاضر دايما جنبك وتفكيره بعيد، وكم شخص فكره دايما عندك ولو حوله حشود. قساوة الواقع تخلي نبضك الحاضر فقيد، وإذا خطر في بالك الماضي تمنيته يعود، ومستقبله وقع في سياجه صاحب الرأي السديد، وحط ما بين أمنيات الشخص والواقع حدود. أريد وأنت تريد بس الله يفعل ما يريد، هو من بنى ذات العماد ومن محى عاد وثمود. من الفشل نبني أمل يذبل ويرجع من جديد، ونهزم اليأس المكبل بالسلاسل والقيود. كم ناس تملك مال ما تملك في الوقفة رصيد، وكم ناس تتجمل وتملك حل ما تملك نقود. لا تبني مالك على قمة مغطيها الجليد، تذوب لا هبت عليها من رياح الوقت نود. ما كل سكة ترشدك لا قمة المجد التليد، بعض اختياراتك تفيدك يوم وتضرك عقود. لا ظلت الحكمة طريق الفذ والعقل الرشيد، سلم على اللي يصدر أحكامه على أقوال الشهود. بين الأمل والحلم والخيبة وتهديد ووعيد، انشقت أوراق الزمن وتغيرت بعض الوعود. وإذا غزاك الشك وتغلب على العلم الأكيد، تصبح جميع أوهام فكرك نارها ذات الوقود. الشاعر اللي يسقط الحكمة على أبيات القصيد، يزرع من البسمة على شفة أمانيها الورود. نغلط ونتعلم ونشكي والزمان المستفيد، والخيبة اللي تقتل أغلى أحلامنا الخصم اللدود.